ما بدي اعرف عنك اكيد، بالغنى عن التعريف. سيارة كثير حلوة اسم الله، جمهور كثير كبير. خبرنا كيف تعرضك لهذا الموسم؟ والله تحضيراتي كثير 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 منيح لهالموسم بالفعل. اول شيء يعطيكم الف عافية على التغطية اللي كثير حلوة من تيلي لوميير، واكيد تحية كبيرة لنور الشباب، وتحية كبيرة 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 لل FRTC مع ال équipe تبع العمل تبعها كلها سوا. اكيد نحن sponsor عمشيت الكترا، sponsor توني عنايسي Hyper Boost، و sponsor داني كايروز، و High Flyer Tires، اكيد شكر خاص. ما ننسى كل انسان ساهم، واكيد بلديه كفرشيما. انا عندي كثير حب لكفرشيما، خصوصا انه خدمت بكفرشيما 8 اشهر، يعني كانت شعبها وكل انسان فيها عن جد بالفعل بالفعل كثير لذيذين وعندهم روح رياضية، وبتشكركم كثير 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 أنتم. بالتوفيق.